4 الرعب. okay oh my God، أول مرة بتبرع بحياتي. راح اتبرع للناس. يما كيف الناس صارت تلحقني. تتبرع لي بعدين بيجيني اثنين. بيسو دخلت، بدي احكي لها بيسو. ما بيجيك كتير، بيجيك 24. تتبرع لي. مو حطيت user عشان بس عشان هذه الساعة. حلو. وينك؟ أنا قلت لك طلعت من اللعبة. وتعالي بتشيلها أحمر على مريم خلص تبرعت لك 4. خلينا نشوف احنا إيش احنا وين نكون؟ نطلع برا اللعبة. ما مش بيسو، مش بيسو، فكرتها بيسو. okay عادي النت بعد خلص. محظوظة محظوظة. مين بيتبرع لك كمان؟ خلص بتبرع لها واحد، حرام. ما بيكون معك فلوس، يعني بيكون معك بس. خليني اهرب لانه هلا لما يطفي تحضري معي يوتيوب. شو؟ أنا مو بيها. okay انا ضايل معي 11. okay تعالي تعالي يما، انا بدي اهرب بدي اهرب. يما الناس صارت تلحق فيي. okay راح اتبرع لاخر واحد. مين انت؟ لا ما بتبرع بصراحة، هاي ربحانة. بدي اشوف حدا عنده صفر، يكون عنده game pass. بدنا نهرب. قلت لها وين متجرك؟ okay راح نروح نتبرع على ماريا اذا داخلة. خلص ماني مش داخلة. هاي في معها كثير، انا بدي الاقي واحد ما معه بالمرة. هذا معه صفر بس مش حاط game pass. okay هي حزنتني بس المشكلة مش عاملة واحد. ما ابغى كذا، لا اتحسن. وواحد معه 10,000. شوفوا شوفوا تحت، أنا بجيكم هون طلع 10,000. تقولها فين متجرك؟ خلاص. اسمها رهف، أعتقد إنه ذا متجرك. رجعنا عينه نورندو بالسراقة بالخطاطة. تكون عملية 100. حرام حرام مستحيل. بدي احكي لحد غير بديش اتشوف. حرام. هاي ثالث مرة انك تبرعتي لي Robux وانت قلتي لي هدية عيد ميلادي وانا ما كنت عارفة. عادي. استني والله. عم ألف أدور بس معي 11 وأنا بدي إياهم 10. بدي ألاقي لي هون. طب أنا تبرعت، ليش بحط إنه حل تبرعت؟ وين؟ كاين يتبرعوا الناس ب5 و10 و5، ليه كذا؟ قلت له وين متجرك يا أخي، وين متجرك؟ نروح أحكي له ممكن تبرع ونشوف إذا رد علي راح أعطيه Robux، إذا ما ردش علي مش حاعطيه Robux. Okay نعمل متجر أحمر أصفر بنفسجي. يلا تبرع لا تستحي، بقدر أتبرع لإلي. Okay ما بزبط. Okay خلينا نروح المتجر. بصراحة ممكن نلاقي له هون إشي هناك. برافو برافو برافو. بدي الاقي بصراحة إشي رخيص. وين ال group يا جماعة؟ وش اسم ال group؟ ايه اذا تبي اني ادخل ال group احكي لي وش اسم ال group. الرابح 130، طبعا هون اللي بيكون السعر. Okay حاليا انا راح اروح، ما بعرف شو اعمل. هاي تبي تتبرع لهاي، هاي تبي تتبرع لهاي. كاو wow احمر اصفر بنفسجي. يلا تبرع لا تستحي. تحية لأهل السعودية بس أنا ما أحب. هذا صديقتي. Okay أنا صديقتي. أيضا اللي يا حرام مش رابح مش عارف كيف يعمل game pass. يا جماعة أنا مش عارفة لمين أتبرع أو ما أتبرع. خلاص فكرة جيدة جدا. Okay كان معي 17. Okay أعطيت 4 لمريم، أعطيت 1 2 3، 1 2 3. تعالوا نشوف كم صار معي Robux. Okay صار معي 11 Robux. خلينا نشوف شو كان بزبط نشتري بس 17 Robux. خلاص ما في اشي. Okay وبس كده كان الفيديو. لا تنسوا like و share و subscribe، وبس bye.